يا صحابنا يا حلوين، ازيكم؟ عاملين ايه يا صحابنا؟ وحشتوا عائلة عمر وعلي. احنا النهاردة رحنا مدينة الأحلام وعملنا حاجات حلوة قوي. لو عايزين تعرفوا احنا عملنا ايه، يلا بسرعة اعملوا لنا لايك وشير وسبسكرايب. بس هو ده شكله مكان حلو قوي، بس هو ازاي كده هنا؟ دي السراير بتاعتنا على فكرة. ازاي السراير بتاعتنا جت هنا؟ فعلا، خلينا نشوف احنا فين. الله، ده كمان في حمام سباحة ومرجيحة وحاجات جميلة قوي. بس انا متهيألي انا شايف حاجة بنفسجي. ده في حاجات جميلة جدا. المكان الحلو قوي اللي احنا كنا فيه ده، يلا بينا نروح نشوف فيه ايه تاني. انا هطلع فوق دلوقتي السلم الحلو ده. لا ليه؟ انت مش شايفة في وشك؟ لا مش شايفة حاجة. طب بصي. في ايه يا عمر؟ ما فيش حاجة اهو، انا بصيت اهو ملقتش حاجة. بس كان في حاجة. ايوه يا رأى، والله يا عمر مش بيكذب، كان في حاجة هنا فوق. انتم شكلكم بتضحكوا عليا، انا طالعة فوق. انتم عارفين انا طايلة السما من عندي هنا. ليه طلعتي بعضه؟ دي جميلة قوي، انا هروح عند الفراشة اللي فوقتي. لا مش هينفع، ممكن تعمل لك حاجة. لا مش هتعمل لي حاجة، انت بتهيأ لكم. انتوا مالكم اتخضيتوا كده ليه؟ ورقة وقعت من فوق كده ليه؟ عشان انت بس ظهرتي. انا عرفت ان انتم بتساعدوا كل الناس وان انتم بتعملوا كل حاجة حلوة، وعشان كده انا جبتكم في المدينة الحلوة دي. انا عايزاكم تستعدوا لليوم الجميل اللي مستنيكوا النهاردة. انا عن نفسي مستعدة لكل حاجة، وانا كمان مستعدة. وانا كمان مستعد. دلوقتي هنشيل السراير من هنا وهتبدأ اول فقرة. طيب ايه اللي هنعمله دلوقتي؟ المفروض لما تصحوا من النوم تعملوا ايه؟ نغسل أسناننا بالفرشة والمعجون ونغسل وشنا وبعدين نروح الحضانة. وكمان نفطر الأول. معلش أنا نسيت. برافو عليكي يا رؤى يا جميلة. دلوقتي حالا عمو سلطان هيجي عشان يجيب لكم الأكل الجميل. يا عمو سلطان. يا عمو سلطان. عمو سلطان جاي. صباح الخير يا أولاد يا حلوين. صباح النور يا عمو سلطان، انت هتأكلنا ايه النهاردة؟ أنا حاسس أنا جعان. اللي انتوا عايزينه يا حبايب قلبي. شوفوا عايزين تفطروا ايه وهتلاقوا الترابيزة فيها كل اللي انتوا عايزينه. أي حاجة، أنا بحب الأكل كله. أنا عايزة سندوتش برجر. وأنا بحب كل الأكل. أنا عايز كل الأكل اللي هنا. وأنا عايزة عصير. وأنا عايز عنب. ده كل حاجة قلنا عليها كانت بجد في ثانية. ما هي واحد فين؟ أيوة صح يا عمر، هي فين البنوتة الحلوة اللي كانت واقفة معانا؟ هي فين؟ هو انا مش عاجبكم ولا ايه يا ولاد؟ انا موجود هنا دلوقتي مكانها. انت عجبنا، بس احنا عايزين البنوتة دلوقتي تيجي. يلا افطروا عشان ورانا حاجات كتير قوي هنعملها النهاردة. يلا ده يوم حلو قوي وهيعجبكم خالص. انا كده دوري انتهى. عايزين مني اي حاجة قبل ما امشي؟ هو انت تمشي وهي تيجي؟ ايوه، انتوا لسه ما شفتوش حاجة. في حاجات كتير قوي هتقابلوها النهاردة جميلة. الله، ده شكله يوم حلو قوي. طب هو انت يا عم ما تعرفش احنا امتى هنتمرجح بالمرجح دي وننزل حمام السباحة؟ هتنزلوا وهتعملوا كل حاجة، بس افطروا الاول وهتشوفوا دلوقتي ايه اللي هيحصل لكم. هما كلهم مشوا ليه؟ انا مش عارفة والله هما كلهم مشوا ليه. يمكن يعني لما نخلص الاكل ده هيرجعوا. طيب يلا بينا ناكل يا عمر. يلا، انا بحب العنب، هاخد واحدة كلها وبعدين اكل كله ونسيب القشر. طيب يلا بينا ناكل. ده
نطة تانية جت اهي. انت مين؟ ازيكم يا حبايبي يا حلوين؟ ازاي؟ اكلتوا اكلكم كله؟ يلا بقى عشان هوديكم حمام السباحة. طيب الله، انا بحب حمام السباحة قوي قوي قوي. طب ينفع اقوم شوية كده؟ ايوه طبعا، يلا عشان اوديكم بسرعة عشان نكمل العاب بقية اليوم كله. طيب انا ماشي اهو بسرعة ليكم كلكم. انا هستنى النهارده ده احلى يوم في حياتي، انا عمري ما شفت يوم حلوة كده. الله، انا ينفع لو شفت صادف هاخدها معايا البيت؟ طبعا يا حبيبي، خد اللي انت عايزه. الله، ده الاتنين حمام سباحة مش واحد بس. اطلعوا فوق السلم وانزلوا حمام السباحة واتبسطوا واعملوا كل اللي نفسكوا فيه. انا اللي عايزة ابدأ. لا، انا اللي عايزة ابدأ. لا انا. انتوا ما هتتخانقوا ليه؟ كلكم هتلعبوا. يلا، واحد ورا التاني ينزل حمام السباحة. انا هنزل اللي فيه الشمسية. اللي فيه الشمسية ده بتاع الكبار. بص يا رو انتي وعمر، انا عايزاكوا تشوفوا النطة دي. نطة آية كنا. بصوا النطة اللي انا هنطها في حمام السباحة، هنط بظهري. الله، انا شاطرة قوي، برافو عليا. طب بصوا ما انا هنط على وشي. وي اي احسن يا عمر. ها انا نزلت في بتاع الكبار. انا بقى جايه لكم، هطلع بسرعه واجري ونط عليكم. انا جايه لك انا. انا في بتاع الكبار. طب انت بتغرق ولا ايه يا عمر؟ ما اعرفش، انا عمال بضحك عليكم. الميه لذيذه جدا جدا، انا مبسوطه قوي. الله، ممكن يا عمر تديني الشمسيه اللي عندك دي شويه؟ لا اتهلنا شويه يا عمر، الشمس وقعت لنا دماغنا. معلش بقى، انا محتاجها زيكم. ماشي يا عمر، مش عايزه منك حاجه يا وحش. أتا يا كنا، ده انت جاتلك طاقية، دماغك اتخيرت وبقيت فيكي طاقية اهو. الله، دي جميلة قوي يا كنا. الله، دي فعلا حلوة قوي. شفتي يا عمر، عشان انت مرضتش تديني الشمسية جابولي طاقية تحميني من الشمس. طب ينفع تديها الطاقية دي وتاخد الشمس بدلها؟ لا يا عمر، انا مش عايزة حاجة، انا ورقة بن عمر هم مبسوطين اخر حاجة. الله، وانا كمان هعوم. انا كان نفسي في عوام عشان اخد اغرق. عشان انت مش بتعرف تعوم، خليك كده. لا انا جاي بتاعكم. عوامة، انت رايح تجيبها؟ انا بستاهل. انا مش محتاجة عوامة، انا بعرف اعوم لوحدي. الله عليا وعلى شطارتي. الله، انا هروح اجيب الشمسية. بص الغطس ده اللي انا هاخده ده. انت بتعرف تاخد غطس زينا؟ يلا روح. ايه رأيك يا كنا نعمل مسابقة النفس الأطول؟ ايوه فكرة حلوة يا رؤى، يلا بينا، خلينا تحت كده. ايه ده انتي؟ لو بصيت عليا كويس هتقدر تعرف انا مين. طيب انا هبص اهو كويس. انت عاوزة البحر؟ ايوه يا شطور، انا عروسة البحر يا امور. اتفضل الشمسية اللي انت جاي تاخدها اهي. طب عايزة اقولك حاجة. اتفضل. انا اقولك انا ازاي عرفتك. ازاي؟ عشان الديل بتاعك. ايوه، ده بتاع عروسة البحر. يا بنات يا حلوين، يلا اطلعوا شوفوا مين جالكوا. أتا يا كنا تاتا، انا سامعة صوت فوق، تعالي نطلع نشوف مين. ايوه وانا كمان والله، ده انا سامعة صوت فوق. انا هطلع اهو. أتا، انت مين؟ انتوا مش عارفيني؟ ده اخوك عرفني. دي عروسة البحر. ايوه والله، دي عروسة البحر. ده انتي شكلك حلوة قوي. انتي جميلة. انتي بقى طيبة ولا شريرة؟ انا حاسة يا كنا انها طيبة. دي ما عملتليش اي حاجة وحشة، دي مضربتنيش، دي طلعت طيبة وكمان قالتلي اتفضلي الشمسية. ايوه يا حبايبي يا حلوين، انا جاية العب معاكم واعمل لكم كل اللي انتوا عايزينه. يلا، تحبوا تعملوا ايه؟
انا عايزة اصطاد سمك، بس البحر ده مفيهوش سمك. وانا كمان عايزة اصطاد سمك. اتفضلوا. الله، انت جايبانا. انت جايبانا سمك مستوي. ايه ده؟ امال انتم كنتوا عايزين ايه؟ كنا عايزين سمك، ده مضحك اوي. انتوا قصدكم كنتوا عايزين تصطادوا سمك، يعني سمك ني بتاع البحر؟ ايوه. ايوه، انت فاكره ايه؟ احنا كنا عايزين نصطاد السمك، ما كناش عايزينك تجيب لنا سمك مش مستوي. خلاص بسيطه يا حلوين، شوفوا عايزين ايه وانا اجيبهولكوا. عايزه مركب تلف فينا في البحر الحلو ده. الله، فكره حلوه قوي، انا هنفذها لك. ايوه انا كمان عايزه كده قوي. وانا كمان عايز مركب. قطع يا كنا، انت ما كنتش معانا ليه؟ مش عارفه، انا لما شفت المراكب خفت. هي يا اصحابي مبسوطين ولا لا؟ بس ناقص جنة. ده المراكب حلوة قوي يا كنا، انت اللي خسرانة. معلش بقى، مش بحب اركب المراكب دي. انا هلف الناحية التانية. انا جبتك سابق. انت وصلت بجد؟ يلا بقى الناحية التانية. انت سريع قوي يا عمر، والمركب بتاعتك اسرع من المركب بتاعتي. انا شغلتها اسرع، انت مش شغالها على البطيء. كفاية بقى، عشان عندي ليكم مفاجأة حلوة. لا انا عايزة العب شوية كمان. ايه ده؟ وانا كمان. انت بطيئة وانا سريع. الله، المية حلوة قوي. انا مبسوطة. انا هلف، انا هخبطك. لا يا عمر، ما تخبطنيش بقى والنبي. لا عايزة هخبطك. واحنا بنلعب سباق عربيات يا عمر. ايه ده؟ المركب واحد فين وانت قومي. تعالى قومني، مش عارفة اقوم. طيب انا جاي. المركبة ايه؟ الله، ده شكلها جميل قوي. ايوه فعلا عندك حق، دي جميلة. يا ترى هنتمرجح بيها؟ انا مش عايزة المرجح، انا عايزة اعوم. يا ولاد، انا جبتلكوا المرجيحة دي عشان انتوا قربتوا تروحوا. يلا بقى عشان امرجحكوا. جاهزة يا جنة؟ ايوه جاهزة، يلا. 1 2 3. الله، انا مبسوطة قوي، مبسوطة جدا. يلا عشان امرجحكم انتوا كمان. انا كمان مش عايزة اتمرجح، انا عايزة العب بلوح التسلق ده جميل قوي. خلاص، يبقى انا مهمتي انتهت. هي راحت فين يا عمر؟ معرفش. يا عاوز تربح؟ ده مش بترد. ايه ده؟ بصوا مين اللي جه. ايوه يا صحابنا، احنا اللي جينا لكم المره دي. للاسف احنا جايين نقول لكم ان اليوم خلص ولازم نرجعكم البيت تاني. ليه؟ مش عايزه اليوم يخلص. عايزين نقول لكم ان انتم هتيجوا هنا تاني. ايه اللي بتنزل علينا دي؟ باي باي. وانتم كمان يا اصحابنا ما تنسوش تعملوا لنا شير ولايك وسبسكرايب اشتراك. بنحبكم قوي، عائلة عمر وعلي. باي باي. باي باي.